القصة ديال اليوم ماشي الفرجة وانما العبره، فاذا كنتي باغي غير تفرج فبلا ما تفرج، الا كنتي باغي تاخذ العبرة فتصنت مزيان لهاد القصة هادي، لانها واحد القصة اللي بصراحة غادي تخليك مصدوم، ولكن في نفس الوقت في التالي ديالها غادي تعجبك بزاف. القصة كيعاودها لنا واحد السيد وقعات له، وانا غادي نعاودها لكم على اللسان ديالو، يعني بحال الا راه انا اللي وقع لي داك الشيء، باش تكون القصة كما العادة زوينة ومفهومه اكثر. على بركة الله ما نزيدش نطول عليكم اكثر، نبداو القصة ديالنا. مع 1:30 نهار الجمعة سالينا الخدمة وهبطنا باش نتغداو، وملي هبطنا في الاصل نهار الجمعة دائما الاحياء المغربية كتكون خاوية، بنادم كيمشي يصلي كيمشي يتغدى. انا ملي خرجت داك النهار بقيت غادي في حالي، تلقيت واحد المراة ناعسه في الارض، كنقول يمكن هاد السيدة هادي راه غير ناعسه تما. غير واحد شوية ملي دزت حداها وهي تقول لي ولدي اجي نقول لك. ملي جيت لعندها قالت لي اسمع نقول لك، داخل.